حزن، لكن لا، مجدي مهنا ما ماتش يعني. ايضا شادية ربنا يديها الصحة وطول العمر وتظل دائما بيننا. اعتقد بان الحديث عن شادية يعني لا يمكن ان يأتي في كلمات. شوفوا قيمة شادية سواء في الاغنية او على الشاشة في اعمالها الفنية المختلفة، والاغنية سواء الاغنية العاطفية او الاغنية الوطنية، يعني حتى الى حد ان البعض بيقول لك ما فيش اغنية وطنية بعد شادية. ده تعبير اسمعه كثيرا من عدد كبير من الموهوبين. شادية واحنا بنحتفل بعيد ميلادها ربنا يخليها لنا دايما تكون موجودة معانا، لانها هي ضمير الفن. وشادية احترمت نفسها، وعند لحظة معينة لما اعتزلت وتوقفت دون أن تحرم ما قدمته ودون أن تسيء للفن. وبعد شادية هنستقبل معاكم موضوعاتنا المختلفة. عندنا موضوع في غاية الأهمية، في موضوع كمان أنا بشوفه بيعبر عن الجمال الحقيقي في مصر، بس كمان بيعبر عن قبح المجتمع. إسراء هتشوفوا قصتها والكلام اللي بيطلع من صدرها، يعني الحقيقة كلام في منتهى الأهمية وبتوصل رسائل في غاية الأهمية. هنكمل معاكم الموضوع ده، وبعدها عندنا موضوعات متنوعة. شباكنا ستاير وحرير من نسمة شوق بتطير، وبقالي كتير يا حبيبي يا حبيبي بقالي كتير بستنى تجيب الفرحة والثوب الأبيض والطرحة، بستنى تجيب الفرحة والثوب الأبيض والطرحة، ونطير نطير نطير زي العصافير. ألو ألو إحنا هنا ونجحنا أهو في المدرسة، ألو ألو إحنا هنا ونجحنا أهو في المدرسة، بارك لنا وهات لنا وياك هدية كويسة، ألو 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 إحنا هنا. ياللي عيونك شمع وضحكة وبحر ونسمة طير، انت رسيت وانا وسط الشوق حيران من غير ما دير، والنكمة دي انا عارفاها وتملي بسهر وياها، بس الليلة بتلمع اكتر وبتندهلي وانا سمعاها. سكر ولا دنيا سكر، تسهر حب دنيا اكتر، عارفين سكتنا سوا وحنوصل بيتنا سوا، وننام ونقوم ونقوم وننام على حب فرحيات عينيك وفداها عليا، انا بحبك قد عليا لا قد روحي لا لا شوية، طب قد عمري برضو شوية، حيرتني سوحتني غلبتني وياك كده ليه، مسكتني كنت هقولك ايه. مكسوفة ليه وفيها ايه، مكسوفة ليه وفيها ايه، ده انا بحبك وعمل ايه. شاف
سهران في البلاد والعزم اتولد ولا شاف اني وحدان الشجر ولا سمع يا مصر يا مصر يا حبيبتي يا مصر يا مصر يا حبيبتي يا مصر يا بكرة أحلى من النهاردة بكرة يا جيلنا الجديد تحصدوا غير ما زرعنا والجميع يصبح أكيد مصر علشان تقوى بينا لازم الإنتاج يزيد والكلام مش وقت